زهرة كيف صارت؟ منيحة مو هيك؟ كيف صارت زهرة يا دكتورة؟ احكي ليش ساكتة؟ أنا آسفة كثير ملك. زينب، اصحك تخبريني شي مو منيح عنا. ملك، أنا عملت اللي بيطلع بإيدي. الله يوفقك، لا تقولي شي مو منيح. أنا ما قدرت أنقذها لزهرة. لا زينب، لا تقولي إياه. أنت عم تكذبي علي زينب، أكيد عم تكذبي. زينب لو سمحتي قولي إنه كذب كرمال الله. بوس إيدك قولي إنه كذب زينب. يا زهرة، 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 زهرة. Kim gelse yar yar sarmaz yarayı. Lokman Hekim gelse hey dost sarmaz yarayı. Hile bazdan yar yar açtı karayı. Hile bazdan yar yar açtı karayı. شو بدي أعمل بلاكي؟ Ne köşkümü koydu yar yar ne de sarayı. Ne köşkümü koydu yar yar ne de sarayı. يا الله. Baykuşlar tünedi yar yar. يا عمري لا تروحي، أنا مالي غيرك بالدنيا. Değme zalım değme değme telime. يا روح أمك أنت. Değme felek değme. يا ريت الله أخذني وخلاكي يا زهرة. جمال حبيبي، يا عمري شو بك؟ شو يا حبيب قلبي؟ شو يا روحي؟ انت جعت ما هيك؟ لك خسر جوع حياتي. تعال تعال شوف، خلينا ناكل بقى. جمال ليش ما بدك تاكل؟ لا تبكي، لا تبكي يا عيوني، لا تبكي. شوفي فاطمة. زمرد خانم. شوفي فاطمة، احكي. زهرة. شو صار لزهرة؟ قولي خلصيني. زهرة توفيت. ملك، ملك اهدي شوي كرمال الله، خليني أعطيكي الإبرة بس. خليني روح، بدي روح لعند بنتي، اتركيني دخيلكم اتركوني. شو اللي عم بيصير فينا يا ربي؟ لساتها ما شبعت من ضناها. جمال هلا يتيم وحياتنا صارت سوداء. الله يعفي عنا وعن ذنوبها مرت عمي، هذا اللي مكتوب له، الله يرحمه. اتركوني دخيلكن، اتركوني دخيلكن. زهرة، زهرة. ملك. عزت خليك هون، أنا بروح وراها. خلونا ناخذ مرت عمي على القصر، هون هي رح تتعب على الآخر. أنا رح ضل لبين ما ملك تصح. أنا رح ضل كمان، يمكن ملك تحتاج شي.